السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كي درتو مع هاد الشتيوه ومع هاد البرودات نتمنى تكون ان شاء الله امطار خير. وبيان سور انا ما نسيتكم، جبت لكم المونطويات لفصل الشتاء. نبداو على بركه الله. اذا اول قطعه هو هاد المونطو اللي في لا كولور بحال البرقوقي بحال الموف. هذا من لي مونطو اللي داخلين في لوفر ديال فولار غراتوي كما كتشوفوا. مهم فيه كول بحال هكا، فيه التصديفه بهذا لو ستيل هذا. بالنسبه لهنايا فيه هادو منين بغيتي بحال هكا تزيريه باش كيجي مجموع من الجنيبات. فيه بيان سور دي بوش، نتوما كما كتشوفوا الزويقات اللي فيهم، وفيه الكميمات فيهم ان بو دو فورور، ونفس ديك لي ستراس، ماشي دي ستراس مي بلوتو بحال حديدات اللي كاينين في جويب. كاين ان غابيل ديالهم في الكميمات. سخيخن كاشمير لا مارك ارمين، يعني مارك عالميه ولا مارك زوينه. الديزاين ديالو سامبل وزوين. بالنسبه لهاد المونطو سي لا تاي 44 avec foulard 650 dirhams. Le foulard il est offert ou le prix ديالو 650 درهم، لا تاي 44. هاد الموديل كنا فين جبناه في البلو سيال ولقى واحد الاقبال كبير، يعني كلشي عجبو هاد الموديل. دابا كاين في هذاك نفس اللون، يعني برقوقي entre le bordeaux و le mauve، مهم مخلط شويش. فيه هاد الطريزات من هنايا كما كتشوفوا، هاد صديفه هكايا في الدوغي. فيه نفس الطرزه في الكميمات حتى هويا ما شاء الله سخيخن. فوالا سي لا مارك ارمين. مونطو غزال كيجي في اللبسه زوين وانيق و اون بليس سخيخن. بالنسبه لهذا حتى هو لا طاي 44. كنت قلت لكم هادو لي طاي ديالهم شويش صغار، يعني تلبسوا ما بين 42 وافيه و 44 صغيره. بالنسبه للثمن ديالو 700 درهم، ثمن 700 درهم ارمين. ثم كاين هذا الموديل حتى هو كنا جبناه في الشيبي، موديل رائع. دابا كاين في لو فيغ كما كتشوفوا. فيه بحال ان جيلي لاصق فيه هكا، فيه هاد الطريزات هادو، فيه هاد الصديفه من هنايا. بيان سور الثوب ديما كاشمير سخيخن. فوالا هذا الحزام ديالو فيه هادو، و فوالا من اللور الكابيشون كما كتشوفوا، وديك الطريزه داير بحال ان جيلي كما قلت لكم لاصق فيه. الوغ بالنسبه لهذا سي توجور لا مارك ارمين. هادي لا طاي 46 صغيره، يعني تلبسوا مولات 44 46 صغيره. سمحوا لي. هذا بالنسبه للثمن ديالو كيدير 730 درهم، 730 درهم. هاد لي دو مونطو موديل مختلف ولكن نفس اللون، داكشي قررت بان نبارطاجيهم بجوج. بالنسبه لهادو سي با دو كاشمير، سي واحد الثوب سخيخن كما كتشوفوا. الموديل الاول فيه هنايا هاد الحديدات هنايا مزوقين في دي بتيت بوش. بيان سور كيتسد بصدايف وبسنسله، يعني كاينه السنسله وعاد كاينين الصدايف. فوالا. وبالنسبه لليديدات فيهم لو رابيل ديال الزواقه اللي في لابوش. فيه لاستيك من الجناب وبيان سور من اللور. فوالا هكا كيجي مجموع من اللور افيك ان كابوشون. موديل سبور زوين وخفيف. الموديل الثاني كما قلت لكم يعني هما لا ميم كولور، اختلاف فقط في الديزاين شويه. حتى هذا كله هاك بلاستيك وبالصديفات كما كتشوفوا. كاين لي بوش، فيه هاد لي بوش، هادو هما لي بوش، وهاد السنسله غير زواقه. فيه حتى هو لا ميم شوز لاستيك من الجناب. فيه هاد 25 لا ميم فورور من اللور لا ميم شوز، يعني مجموع من هنايا. فوالا لو كابوشون. لا سول ديفيرونس كما قلت لكم بيناتهم الديزاين، يعني ميم تيسو. هذا الطرطقات باينين، هذا الطرطقات اي سون كاشي. المهم كما كنقول لي دو موديل اي سون سبور زوينين براتيك، ماشي كاشمير مي توب سخيخن.
بجوجهم سي لا تاي 42 وبجوجهم 650 درهم. ثم كاين لي موديل ديال هاد لي باركون اللي كما كتشوفوا اون بلو فيها دي بوش. كاين هنايا شويه ديال الكتيبه سبور. الوغ كاين هنا عاوتاني واحد الزويقه في لابوش، فيه دو بوش كيتشد بلاستيك، فيه حتى هو السنسله والطرطاقات. ثم فوالا السنسله والطرطاقات اللي كيجيو كاشي، وبيان سور مصوف كله من الداخل. كما قلت لكم الموديلات ديال هاد لا مارك كدير الصوفه في لا ميم كولور ديال لو مونطو، يعني ماشي كيكون مونطون في كولور والداخل في لو بلون ولا هذا، نو، كتكون لا ميم كولور. التبطان كيكون هابط حتى لتحت ومخيط، اي بيان سور لو كابيشون راه ما كيكونش فيه التبطان. هذا حتى هويا سي لا تاي 42 و لو بري ديالو 650. نشارك معكم عاوتاني هاد القطعه اللي تبقات من الفيديو السابق، مونطو في لا كولور بحال دو مارون. فوالا فيه بزاف ديال لي كولور في الثوب ديالو، فيه واحد الفصاله في الكميمات زوينه راه بسنيسله. فوالا كما قلت لكم الكميمات فيهم سنيسله، فيهم واحد ديكور زوين، كيبقاو عاطين هكايا دي بلي كيجيو كلاس وزوينين في اللبسه. لو كول ديالو كما كتشوفوا بلوس لو كابيشون، اي من هنايا كيتهزم بهاد الشوشيات اللي فيهم ان بو د فورور. اي بيان سور فيه لي بوش، لي بوش كيتحلوا من هنايا. بار ديال لي مونطو كيكون الجيب ديالهم مسدود، يعني كيبقى لو شوا ديال لا كليونط بغات تحلو ولا بغات تخليلو الخياطه مسدوده. اذا هذا كما كنت قلت لكم لا تاي 44 ولو بري ديالو 650 درهم. هي القطعه كلها تبارك الله زوينه، فكنختتمها بهاد لا كولور الفاتحه زوينه، ان روز بال، ان مونطو اللي فيه بحال ان جيلي هكايا فوق منه. فوالا من هنا فيه هاد الصديفات. فوالا لو كول ديالو فيه ان فورور اون غري، لا كولور ديالو سي دو روز بال، هادي السميطه ديالو كيجي زعما زوين في اللبسه، تري كلاس تري كلاس، ولا كولور ديالو زوينه اونتر ان روز بال اي ان موف بيرد. وكذلك فيها هذاك لو جيلي اللي مخيط معاه. قطعه جميله بيان سور كاشمير لا تاي 44. هذه صراحه كومونداتها واحد لا كليونط. الوغ تاي 44 هذا لو بري ديالو 800 درهم، لو بري ديالو 800 درهم. فريمون كيجي كلاس وزوين في اللبسه. كنتمنى يكونوا لي موديل كاملين اللي بارطاجيت معكم اليوم نالوا الاعجاب ديالكم، و اللي بغى شي حاجه يريزيرفيها سور واتساب ولا عبر الصفحه ديالي في الفيسبوك. وديما نقول لكم سارعوا، لان كما كتشوفوا دائما الكميه جد محدوده، وان شاء الله انتظروا مزيد من الجديد قريب ان شاء الله. خليتكم في امان الله، ما تنساوش لايك، بارطاجيو افيك لي زامي ولا فامي، اي نهاركم مبروك، في امان الله، مع السلامه.